ممكن يحصل لنا وأسوأه على الإطلاق بيتلخص في جملة واحدة بس: ليس كل ما يتمناه المرء يدركه. وبيجيلنا إحباط، ويمكن حتى دنيتنا كلها بتقف لما ما نحققش أحلامنا وما نوصلش للحاجة اللي احنا عايزينها. قد إيه البشر جاهل. أهلا بيكم مستمعين ومتابعين إذاعة من الحياة. أنا إيناس خميس. النهاردة معدنا مع حكاية جديدة اسمها خدام المقبرة. بس في الأول زي ما احنا متعودين، خلونا نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ويلا بينا بسرعة ندخل في الحكاية. دايما ما عندناش فكرة ان المصيبة بتبقى أوقات هي نفسها الحلم اللي احنا طول عمرنا بنحلمه وبنحاول نحققه. ما بنبقاش عارفين انه مستنينا بلوى وكارثة كبيرة، مش شايفين غير رغباتنا وأحلامنا وبنحاول نحققها وبس. أنا واحد منهم، واحد من حزب الأغلبية وصاحب حكاية النهاردة، من الناس اللي عندهم أهداف بيسعوا ليها طول حياتهم من غير تفكير ومن غير كمان استخارة، وممكن جدا يكونوا من غير ما يتوكلوا على الله. من وأنا صغير حاطط دايما أجندة ومش بهدى غير لما أحققها، وبحاول أسعى لها وأحقق هدف ورا هدف وأوصل بالظبط للي أنا عايزه. كنت عايزة أتفوق في دراستي وتفوقت. كان نفسي قوي أطلع دكتور تجميل يلجأ له كل المشاهير والفنانين، وبعد ما يطلعوا من العيادة عنده يطلعوا على طول على حلقة في برنامج تلفزيوني ينكروا تماما إن هم عملوا أي عملية تجميل. وفعلا بقيت الدكتور ده. الصورة اللي رسمتها في خيالي عن شكل عيادتي وعن الرقم اللي موجود في حسابي البنكي اتجسدوا وبقوا واقع. وامتدادا للنجاح والشهرة والفلوس، كان لازم وأمر ضروري قوي إن أغير مكان سكني، أروح مكان يليق بالشهرة والمنصب الجديد، ويليق كمان بالشخص الجديد اللي بقيت عليه. أنا ما كنتش عايش في مكان وحش، بالعكس أنا وأهلي من سكان المهندسين القدام، بس خلاص الأماكن دي راحت عليها. الكل دلوقتي بيروح على المدن الجديدة الواسعة. أنا اخترت إن أنقل للتجمع، سبت البيت اللي فيه إخواتي والعيلة كلها والعمارة اللي بنملكها اللي هي ملك عيلتي وقرايبي، ورحت أعيش لوحدي. حاجتي كانت إن موقع العيادة في التجمع ولازم أكون قريب منه، لكن أعتقد إن الكل كان فاهم اللي فيها وكانوا متوقعين ومستنيين الخطوة دي من زمان. حاربت عشان أحجز فيلا معينة في المنطقة الجديدة اللي أنا عايز أسكن فيها، منطقة مش مأهولة بالسكان، معظمها فاضية، منطقة فيلل سكانها يتعدوا على صوابع الإيد، قدامهم مساحات شاسعة فاضية. طلبت من واحد من الزباين بتوعي اللي شغال في جهاز المدينة إنه يحجز لي فيلا في الصف الأول عشان يبقى جنبها فيلا واحدة بس والباقي فضا، وبالتقسيط نسبيا، وتقريبا كده كان يعتبر يعني نسبيا تقسيط مريح، مع إنها ما كانتش مستاهلة. بصراحة ما كانش لازم أبقى محنتف قوي كده، المنطقة أصلا كلها فاضية. لكن أهو عملت حساب المستقبل لما الشوارع تتزحم، وفعلا نقلت للفيلا الجديدة. عمري ما دقت المتعة دي، إني أختار بيتي وكل حاجة فيه، كل حاجة تبقى على ذوقي أنا وبس، الذوق اللي يناسبني ويبسطني في العفش والأجهزة
وكانت أهم حاجة بالنسبة لي الهدوء الرهيب وروقان البال. أنا أصلاً جوه راسي أفكار كتير وزحمة ودوشة، يعني مش محتاج نفس معايا. أغلب الأيام كنت برجع مهدود من الشغل، يا دوبك آكل وأنا بتفرج على التلفزيون وأنام وأصحى للشقة اليوم التاني. وفي أيام الأجازات القليلة كنت بقعد في الجنينة بتاعة البيت معايا قهوتي وكتابي وأفصل عن الوجود كله. بصراحة لقيت سعادة رهيبة في عدم وجود بشر في حياتي. كل فين وفين كنت بشوف حد معدي في الشارع، تقريبا مفيش جيران، شوية غفر كده وبس. الوضع استمر على كده كام شهر. الفرحة بالمكان مش بتنطفي ولا بتقل لحد اليوم ده. اللي حصل مقدرش أوصفه، مفيش حدث معين. كل الحكاية إني فجأة وأنا بمشي في البيت حسيت إني مش مرتاح، نبضات قلبي سريعة، وبقيت أحس بخنقة كده. فسرت الموضوع على إنه ضغط الشغل والتحديات بتاعت كل عملية تجميل، عشان كل عملية لو فشلت واحدة منهم كفاية إنها تبوظ السمعة اللي بنتها في سنين. مع الأيام الإحساس ما بيتغيرش وعدم الارتياح بقى بيزيد. لما ركزت لقيت إن في أماكن معينة في البيت بيزيد فيها الإحساس ده أكتر من الأماكن التانية، زي أوضة النوم مثلا. كنت بحس بضيق فيها، ضيق أكتر من الفيلا كلها. ولما بعدي في الركن اللي قدام السرير جسمي بيقشعر، ومع ده بدأت أشوف أحلام عجيبة. حلمت برجالة وستات لابسين أزياء مختلفة وبواريك وحاطين كحل شبه الوصف بتاع الفراعنة جدا. عددهم كان كبير قوي، وقفوا كلهم قدامي وبيراقبوني. بدأوا يتكلموا معايا بلغة غريبة أول مرة اسمعها، بس كنت فاهمهم. قالولي إن المكان اللي أنا فيه ده على أرضه مقبرة جماعية، بس أنا ما شفتش مقابر. كل اللي شفته هو بير كبير مدور، أو حاجة يمكن شكل البير، الفتحة بتاعته كبيرة قوي، وشفت منهم ناس بتدخل الجثث على توابيت مستطيلة بنفس حجم الجثث بطريقة معينة من غير ما يدخلوا بنفسهم جوه البير. في نهاية الحلم المشهد ده اختفى، وسمعت صوت تخين بيقولي بنبرة تهديد: المكان ده بتاعنا، انت دخيل. قمت مفزوع. كنت حاسس جدا ان الصوت اللي سمعته ما كانش جوه الحلم، كان مجسم كأنه وحي كده. وبتلقائية بصيت قدامي على الركنية اللي موجود قدام السرير، أكتر ركن في الفيلا بحس بخوف منه. ودي كانت البداية. كنت بحاول أهرب، أتأخر على قد ما أقدر، مش عايز أرجع البيت، مش عايز أبقى لوحدي فيه. الموضوع اتطور من إحساس بالضيق لرعب ملوش تبرير. وفي يوم لما رجعت وأنا واقف على عتبة الباب قررت ما أدخلش. مش قادر أدخل بصراحة. قررت إني هقعد في الجنينة ومش عارف لحد إمتى. أكيد في مرحلة ما هضطر أدخل عشان أنام، بس أهو أقنعت نفسي إني هفضل برا لحد ما أهدى واطرد الوساوس دي من دماغي. قعدت في الجنينة وفتحت الموبايل وبدأت أقلب في مواقع وفيديوهات تافهة تسحلني وتسليني وتشغلني عن اللي أنا فيه ده، لحد ما حسيت بوجود حد معايا. الوقت كان المغرب والشمس نورها بدأ يضعف. سمعت دربكة، بصيت ناحية الصوت لقيت قطة. حسيت براحة لما شفتها. وصل بيا الحال إني بحس بالأمان
من وجود أي كائن حتى لو حيوان ضعيف قليل الحيلة. أهو ونس وخلاص. القط وقف مكانه لما لمحته، فضل متسمر مش بيتحرك، وبعد وقت إحساس الراحة اللي عندي اتبدل لأني حسيت إنه بيراقبني. البصة بتاعته كانت عجيبة، كان فيها نوع من الإدراك، ويمكن كان فيها تحدي. ده غير إن شكله مميز، ما شفتوش خالص قبل كده. النقط اللي على جلده شبه النقط اللي بتبقى على الفهود، زي وصف سلالات الماو اللي كانت موجودة أيام الفراعنة. وفي الآخر لما لقيته مش بيتحرك، قررت أمشي لحد كرسي بعيد شوية عشان ما بقاش قدامه. مديت إيدي وشلت التراب اللي على الكرسي عشان أقعد عليه. في اللحظة دي سمعت صرخة مكتومة، كأن حد اتخض أو اتألم، أو يمكن الاتنين مع بعض. ومعاها حسيت بوجع في كف إيدي اللي نفضت بيه التراب. بصراحة أنكرت اللي سمعته، هي مش ناقصة رعب أصلاً. قعدت على الكرسي وكملت تقليب في البوستات والفيديوهات. الوقت عدى، الدنيا بقت ضلمة رسمي، وبقى قدامي خيارين: يا إما أفضل قاعد في الجنينة مع القط المريب اللي لسه واقف مكانه من ساعتها وكمان لفلي عشان يكمل مراقبة، يا إما أدخل البيت واسترجل وأحاول أتجاهل الضيق والخنقة اللي بحس بيهم. الإيه اللي رماك على المر اللي أمر منه أكيد. القطة بالنسبة لي ساعتها كانت أكتر حاجة مرعبة، أكتر من البيت نفسه، فقررت أدخل وأمري لله. كنت مخطط هعمل إيه بالظبط. هدخل أخد دش وأنا أصلا تعبان ودايخ من دلوقتي، فجسمي هيهمد أكتر ولاقي نفسي عايزة أنام، ومن الدش على السرير على طول أتلف بالغطا وأنام بعمق وما أحسش بأي حاجة ولا أي حد في الدنيا لغاية تاني يوم. وفعلا ده اللي حصل. بقيت مستعد للنوم، مش مركز ولا حاسس بحاجة. اترميت على السرير وتقريبا نمت أول ما غمضت عيني. لقيت نفسي في مكان حلو قوي، قدامي النيل وأنا واقف على عمود زي المسلة كده. ضوء الشمس كان خفيف، الجو دافي، وقت الشروق. مية النيل كانت هادية لحد ما فجأة بقى فيه حركة. المية بدأت تتحرك. الحركة ما كانتش سريعة، مش موج، مجرد حركة. خرجت المية بره حدودها وكملت على البر وفضلت مكملة. وسمعت صوت بيهمس ويقولي: الفيضان بيبتدي كده، المية بتخرج عن محيطها المعتاد، وبعدين الموج بيعلى وحركتها بتبقى أسرع، والتاريخ هيكرر نفسه. الفيضانات هترجع تاني، جيلهم هيشوفها زي ما احنا شفناها وعشناها. نفس اللغة الغريبة، الصوت اتكلم بيها زي الحلم اللي فات. شفت المية بتمشي وبتقرب على المسلة اللي أنا واقف عليها، وشفتها بتعلى. مفيش مكان أهرب ليه، مفيش مفر. الموج جاي عليا وهيغرقني، عايز أمشي من هنا، حد يلحقني. قمت بعدها قبل ما الموجة تضرب المسلة. حمدت ربنا إنه كان حلم. كنت مقتنع وأنا بحلم إنه واقع. ما كنتش لسه فايق، عيني ما كانتش مفتوحة على الآخر. لمحت حاجة في الركن اللي قدام السرير، الركن اللي بعديه بسرعة وبخاف منه جدا. كأن طيف، صورة مشوشة لكيان لافف نفسه بقماش اسود، عينين برقة وبيبرقلي وبيراقبني. فتحت عيني على الآخر بس ساعتها اختفى. معقول اللي شفته يكون زي خيالات؟ أو الفراش الصغير اللي بنشوفه أول ما نفتح عينينا بيبقى ليه علاقة بالنظر مش أكتر. ده أكيد خيال، بس خيال غريب جدا. حطيت كفوفي الاتنين على وشي وبعدين بعدتهم. في اللحظة دي شفت في كفي اليمين جروح،
خربشات سايبة خطوط حمرا. الكف ده هو اللي نفضت بيه التراب على الكرسي ليلة امبارح. افتكرت الصرخة المكتومة. وقتها جالي خاطر عجيب. الوقت امبارح كان ما بين المغرب والعشاء، البرزخ ما بين العالمين. بيتقال إن الفترة دي هي فترة خروج الشياطين والكائنات الغير محسوسة من جحورها. يمكن أكون خبطت على حاجة أو كيان وأنا بنفض، عشان كده كانت الصرخة المكتومة والخضة ورد الفعل ده الهجوم عليا وخربشة إيديا. لكن الكائنات اللي موجودة في الفيلا، لو صحت النظرية دي، هي مش عادية، ليها علاقة أكيد بالقطة المريبة الفرعونية وبالأحلام اللي عمالة أشوفها. ده أنا وقعتي سودة. بقيت حاسس إن البيت لعنة بعد ما كنت فرحان بيه. صرفت اللي ورايا واللي قدامي عليه، ولسه في اقساط عايز اشتغل كتير قوي وابقى زي الطور اللي في ساقية. هعمل ايه؟ هروح فين واتصرف ازاي؟ مش هقدر ابيع ومش هقدر امشي، وكمان مش هروح اعيط لاخواتي واقول لهم اني خايف من البيت والقط. ما كنتش عارف اعمل ايه. ما كانش فيه قدامي غير حل واحد. كلمت اخواتي التلاتة وعزمتهم عندي، ولما جم عاتبتهم كمان انهم مش بيزوروني ومش بيباتوا عندي، ونبهت عليهم انهم لازم يروحوا ويجوا عليا ويباتوا معايا. البيت ما ينفعش يبقى فاضي عليا، قال عشان يعني مفتقدهم ومش قادر على بعدهم. هما طبعا كانوا مستغربين الكلام، ومن امتى يعني الحنية والاهتمام دي، لكن تمام، جاروني وقرروا ان هما يبقوا يروحوا ويجوا عليا زي ما طلبت منهم. تمام، ونفذوا كلامهم. جم على طول بعدها. أوقات كنا بنتجمع كلنا في البيت، وأوقات كانوا بيبدلوا عليا كل يوم واحد ولمدة أسبوعين، حد فيهم أو أكتر بيبات معايا. ورغم كل ده الأحلام ما وقفتش خالص. حلمت مرة مثلا بنفس المكان اللي كان في أول حلم، الأرض اللي عليها المقبرة، لكن المرة دي ما شفتش المقبرة. شفت نفس الأشخاص اللي ظهرولي قبل كده. واحد فيهم كان معاه بردية فردها وورهاني، كان فيها قائمة بأسماء ناس كتير مكتوبة باللغة الهيروغليفية. الغريبة إن أنا كنت قادر أقراها. اللي ماسك البردية فهمني إن دول أسماء الناس اللي مدفونين في المقبرة. آخر اسم في البردية كان اسمي أنا. حلم بشع، مش فاهمه ولا عايز أفهمه. ليه اسمي يبقى ضمن الأسماء اللي موجودة في المقبرة؟ وجود إخواتي كان مهون عليا اللي أنا بعيشه، ومهون عليا الرعب اللي بشوفه وأنا صاحي وأنا نايم كمان. الخنقة اتطورت لشبه يقين بوجود كائن في الركن إياه، كيان لسبب ما بيكرهني ومش عايزني في البيت وبيهددني طول الوقت. ولحد الوقت ده أنا لا شفته ولا سمعت صوته، لكن هو قدر بطريقة ما يوصل لي كل الرسائل دي. الحلم اللي كنت فاكره مفزع عشان اسمي موجود في قائمة الأموات لا يقارن أبدا باللي هحكيهولكوا بعد كده. وبكده خلصت الحلقة الأولى من قصتنا النهاردة. استنونا في الجزء الثاني والأخير. بحبكوا قوي، هتوحشوني. باي باي.